اللهم يا ذا الجود والمن والإكرام، يا ذا الأسماء الحسنى والصفات العلى، سبحانك سبحانك، أنت الأول وأنت الآخر وأنت الظاهر وأنت الباطن، وأنت يا رب على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بأن نشهدك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. صلي وسلم وزد وبارك على عبدك وحبيبك ونبيك وصفيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اشرح صدورنا وأنر قلوبنا ونق أرواحنا. اللهم ردنا إليك مردا جميلا إن وجدتنا نبتعد عنك فقربنا إليك. اللهم يا رب أنت الغني عنا ونحن الفقراء إليك، أنت القوي ونحن الضعفاء بين يديك، فيسر لي كل عسير. اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك، ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم أعطنا من الأمان ما يكفينا للتغلب على ما نخافه، ومدنا بالطمأنينة كي نتجاوز الأيام إن ثقلت. اللهم ألهمنا صبرا على ما لا نطيق. اللهم أخرجنا بحولك وقوتك من أشد الضيق إلى أوسع الفرج. اللهم ارزق قلوبنا وأرواحنا من فضلك ورحمتك سكينة تعين عن تجاوز الصعاب. اللهم فرحة بعد حزن وفرجا بعد ضيق، وجبرا بعد كسرة وعافية بعد مرض، ونجاة بعد ضياع وصلاح بعد نكسة، ويسرا بعد عسر.